كنقول لكم الاخوان، بعدوا من مولات الماضي المرحاضي. السيدة اللي عندها الماضي المرحاضي ما كتصلحش للزواج نهائيا. غادي نعاود لكم هذه القصة خوتي، وهذه القصة واقعية. واحد خينا ولا واحد السيدة مدوزه العجائب والغرائب في الماضي ديالها، الماضي ديالها موسخ. هذه هي مولات الماضي المرحاضي. المهم اخوتي كما قلت لكم مدوزه الوعاوع كما كيقولوا. المهم ما عليناش، مشات خدمات واحد ودوزات داكشي هذاك، مشات خدمات في واحد الخدمة، تلاقات مع واحد خينا في واحد الشركة، وديك خينا راكم عارفين اللي كيمشي يتزوج بهاد البنات كيكون ظريف وحنين ولد الناس. المهم تزوجات بهاد الخينا هذا، تزوجات به، تعرفات عليه بعدا وتصاحبات معاه، لقاتو ظريف صافي، هي رمات الصناره قالت هذا هو الراجل الزواج، تزوجات به وكذا على سنة الله ورسوله. المهم ردها مرتو وجلسوا في الدار وبخير وعلى خير. وشنو غدير ديك السيدة مولات الماضي المرحاضي؟ غتولي ترجع لل ex ديالها الاول. فين كاين المشكل اخويا؟ ماشي قضية ظريف ولا غتزوج بها وغتزوج بها وغيهديها الله، ما كيهديهاش الله. الى القليل هادو اللي عندهم الماضي ما كيتوبوش اخويا، كيبقاو ديما كيفكروا في الماضي ديالهم. هذه هي مولات الماضي المرحاضي. المهم تزوجات به، رجعات لل ex ديالها الاولاني اللي قبل منه، حيت ما عمرو ما تنساه، حيت ديك الاولاني ماشي ظريف قاصح، عذبها. وقت اللي قال ليها اجي كتجي، ما كتقولش لا، ما كتحيد ليه، ما كتحيد له لا الجنس لا حتى شي حاجة، اللي بغا كتعطيه. اللي ظريف مسكين، كديرو في الاحتياط، فهمتوني اخوتي ولا لا؟ كديرو في الاحتياط. المهم رجعت ال ex واحد شوية، عاق بها راجلها الظريف الحنين، ايوا عاق بها، تبعاتها شدها، شافها كتخونو. المهم هو مرض، اكتئب، وقعلو بزاف ديال الحوايج. ايوا السيدة حتى هي مرضات ملي شافت الراجل ديالها اكتئب، ما بقى كيهضر معاها، ما بقى كيتجمع معاها، ولا هي في بيت هو في بيت. ورجعات ال ex ديالها وعاودت لي القصة كاملة، ما عقلش على ال ex ديالها. ال ex ديالها كيعرف غير النكاح، كيعيط ليها كتجي لعندو، هادشي اللي كيعرف، النكاح ثم النكاح، هادشي اللي كيعرف، ماشي حاجة اخرى. ما كتهموش، ما كتهمو لا هي لا هو لا حتى شي واحد. هادو هما الالفا خو، تي هذا هو الالفا. الالفا ما كيعرف غير النكاح بالمجان والفلوس الا كانوا، هادشي اللي كاين. المهم اكتئبات. والمشكل ديك الظريف ما مشاش طلقها، خلاها في الدار عنده، قال لك لا راه كنبغيها السي محمد، خانتك طلقها، الله يعاون، تمشي في حالها، تمشي تدبر على راسها، ما عندها ما دير بها ولا ما عندها ما دير بك، خليها تمشي تدور عاوتاني للراجل اخر. كاع اللي كيديروا هاد الشيء هذا وكيمشيو في هاد الطريق، راه كيمشيو من راجل لراجل، من هذا لهذا، من هذا لهذا. هادو هما فعيل مولات الماضي المرحاضي، راه من راجل لراجل. المهم ديك خانه كما قلت لكم ما طلقاش، خلاها في الدار، ظريف مسكين وحنين ولد الناس. ما صافي ما خصكش تخليها في الدار، خانتك الله يعاون، صافي سالي، قطع الله يدير الخير. وغنقطعوا هذا الفيديو، الله يدير الخير. السلام عليكم اخوتي.